السلام عليكم. إذا نبداو أول درس من دروس الفيزياء بالنسبة للسنة الثالثة إعدادي وبالضبط مسلك دولي. بالنسبة للدرس الأول هو quelques matériaux utilisés dans notre vie quotidienne. بعض المواد المستعملة في حياتنا اليومية. هو واحد الدرس اللي هو بسيط. غنشوفوا في الأول comment distinguer entre les objets les matériaux، يعني كيفاش نميز ما بين الأجسام والمواد. من بعد لا كلاسيفيكاسيون اي بروبريتي دو كيلكو ماتيريو، يعني غادي نصنفوا هاد المواد الى مجموعات ونشوفوا المميزات ديال كل مجموعه. واخيرا ديستانكسيون اونتر لي ماتيريو دو لا ميم فامي، يعني كيفاش نميزوا ما بين المواد من نفس المجموعه. اذا نبداو اول فقره في هذا الدرس هي لا ديستانكسيون اونتر اوبجي ماتيريو. الو فاش كنقولوا اوبجي هما الاجسام، ماتيريو هما المواد، يعني التمييز بين الاجسام والمواد. ناخذ واحد المثال. الا خدينا اون فينيتر نافذه كنلقاوها كتكون من لو فير هو الزجاج، وداك الكادر ديالها كيكون اما من لو فير يعني الحديد، ولا لو بوا هو الخشب، ولا لي فينيتر ديال دابا ولاو كيديروا لو كادر من الالومنيوم. الا خدينا اون بوتي يعني قاروره كنلقاوها اما كتكون كامله من لو فير من الزجاج، ولا كامله د البلاستيك يعني كتكون من البلاستيك. الوغ بالنسبه للفينيتر بوتي كنسميوهم دي زوبجي ولا ديكور. بالنسبه لو فير لو فير لو بوا لو بلاستيك الالومنيوم هادو كنسميوهم ماتيريو. الوغ شنو الفرق دابا ما بين اوبجي اي ماتيريو؟ Alors on appelle matériau toute matière employée pour fabriquer les objets. فاش كنهضر على ماتيريو هما المواد اللي كنستعملوهم باش كنصنعوا هاد لي زوبجي، يعني المكونات، يعني هاد لي زوبجي كيتكونوا من دي ماتيريو. alors l'objet peut être fabriqué à partir d'un ou plusieurs matériaux. يعني كنلقاو دي زوبجي، لي زوبجي كاملين كيتكونوا من هاد لي ماتيريو، من المواد. غير كنلقاو دي زوبجي اللي كيتكونوا من ماتيريو واحد، وكنلقاو دي زوبجي اللي كيتكونوا بليزيور ماتيريو. باغ اكزومبل هاد لا بوتي نقدروا نلقاوها كتكون غير من لو فير ولا غير من البلاستيك، مي لا فينيتر هاد لوبجي هذا كيتكون من بليزيور ماتيريو. الوغ ان ميم ماتيريو بيرمي دو فابريكي ديفيرون اوبجي، يعني نفس الماده ممكن ان نلقاوها يعني كتدخل في التصنيع ديال بزاف ديال الاجسام. مثلا هنايا هاد لو فير راه استعملناه باش درنا هاد الفينيتر، استعملناه باش صنعنا هاد القاروره. يعني هاد الماتيريو يقد يدخل في التركيبه ديال بزاف ديال الاجسام. اذا نتوما اللي تعقلوا عليه بان هاد لي زوبجي هما اللي كيتكونوا من دي ماتيريو. اذا هاد لي ماتيريو اللي كيدخلوا في التركيبه ديال لي زوبجي كاينين بزاف، كنقسموهم لثلاثه ديال المجموعات اساسيه. Alors les matériaux peuvent être classés en trois grandes familles. كاين لي ميتو. alors les métaux بالعربيه هما الفلزات، بحال لو فير، بحال لو كويفر. لو كويفر هو النحاس، الالومنيوم، لور يعني الذهب. اذا هادو كاملين كنصنفوهم في المجموعه ديال لي ميتو ديال الفلزات. المجموعه الثانيه هي الزجاج، والمجموعه الثالثه هي لي ماتيير اورغانيك، يعني المواد العضويه اللي كيدخل فيها البلاستيك، لو بوا، لو بابيي يعني الورق، لو كارطون، لو كوتون يعني القطن. اذا هادو كاملين كينتميو لي ماتيير بلاستيك. مي نتوما هاد العام غادي ندرسوا غير لي ماتيير بلاستيك، يعني غادي نشوفوا غير هادي هي اللي غادي نشوفوا الانواع ديالها، لي بروبريتي ديالها، يعني غادي نهتموا غير بلي ماتيير بلاستيك. اذا ندوزو لي بروبريتي دي ماتيريو. alors chaque famille de matériaux présente un ensemble de propriétés communes، يعني المواد اللي كينتميو لنفس المجموعه كيتميزوا بواحد الخصائص مشتركه. باغ اكزومبل الا خدينا هاد لو فير، لو كويفر، الالومنيوم، لارجون، يعني لي ميتو بصفه عامه ce sont des bons conducteurs d'électricité، يعني كتميز بانها كاملين هاد لي ماتيريو، هاد المواد اللي كينتميو لهاد المجموعه كيتميزوا بالتوصيل الكهربائي، كيوصلوا مزيان الكهرباء. بالنسبه لو فير هذا ايزولون، ما كيوصلش، يعني الزجاج ما كيوصلش الكهرباء. بالنسبه لي ماتيير بلاستيك حتى هما سو سون دي ايزولون، ما كيوصلوناش التيار الكهربائي.
ندوزو دابا لا كونديكتونس تيرميك، يعني التوصيل الحراري، واش كيوصلوا الحراره ولا لا. يعني بالنسبه لي ميتو كاملين سو سون دي بون كونديكتور دو لا شالور، كيوصلوا الحراره بشكل جيد. بالنسبه لو فيغ يعني الزجاج هو كيوصل الحراره ولكن كيوصلها بواحد الشكل اللي هو قليل، كنقول موفي كونديكتور، يعني موصل رديء ديال الحراره ما كيوصلهاش مزيان. بالنسبه للبلاستيك، اذا لي ماتيغ بلاستيك كاملين سو سون دي زيزولون، يعني ما كيوصلوش الحراره. ندوزو لا بيرميابيليتي او ليكيد، يعني واش كتسمح بمرور السوائل يعني بالنفاذ ديالها. يعني مثلا الا خدينا اون بوتي دو بلاستيك الا درنا فيها الماء مثلا، واش غادي يخرج داك الماء منها؟ اذا بطبيعه الحال لا، اذا كنقولوا نو، يعني نو كنقصدوا بها امبيرميابل، يعني ما كيدوش هاد لي ليكيد. بالنسبه لو فيغ حتى هو نو، يعني ما كيدوش امبيرميابل وليكيد، حتى لي بلاستيك حتى هما امبيرميابل. ندوزو لخاصيه اخرى هو لا ريزيستانس او شوك، يعني واش كتقاوم تصادم، يعني واش كتهرس دغيا واش لا، واش كتقاوم هاد لو شوك. الوغ بالنسبه لي ميتو، يعني كنعرفوا بان لي ميتو شي حاجه مصنوعه من الحديد ولا من الالومنيوم ولا من الذهب من النحاس، اذا هادو كاملين كيقاوموا كيكونوا كيصبروا ما كيتهرسوش دغيا. اذا لا ريزيستانس او شوك غادي نديرو هنايا وي. بالنسبه لو فيغ يعني الزجاج راه معروف بان ما كيقاومش، يعني هو دغيا كيتهرس، اذا هنايا نو. بالنسبه للبلاستيك، اذا البلاستيك حتى هو يقد يتهرس، مي كاين بعض الانواع اللي كتقاوم يعني كتكون قاصحه، اذا هنا غادي نكتبوا كيلكو تيب، لان البلاستيك فيه بليزيور تيب، يعني بعض الانواع ديالو هي اللي كتقاوم هاد التصادم اللي ما كتهرش دغيا. اذا هادو بعض الخصائص ديال هاد لي فامي، يعني ديال هاد لي ماتيريو اللي كينتميو للميم فامي. ندوزو لاخر فقره في هاد الدرس، لا ديستينكسيون اونتر ماتيريو دو ميم فامي، يعني كيفاش نميز ما بين المواد اللي كتنتمي لنفس المجموعه. اذا قبل شنو شفنا كومون ديستينغي لي زوبجي لي ماتيريو، قلنا بان لي زوبجي سون كونستيتوي بار دي ماتيريو، يعني هاد الاجسام هي اللي كتكون من مواد. دزنا لهاد لي ماتيريو قسمناهم ل 3 غروند فامي، لي ميتو بلاستيك ولا لي ماتيير اورغانيك واللي خدينا منها البلاستيك هو اللي غادي ندرسوه، و لو فير. الوغ دابا شنو غادي نشوفوا كيفاش نميزوا ما بين لي ماتيريو، يعني المواد اللي كينتميو الميم فامي. يعني مثلا الا خدينا ميتو كيفاش نميزوا ما بين الالومنيوم و لو فير، ولا ما بين لو فير و لو كويفر. الا خدينا لي ماتيير بلاستيك كيفاش نميزوا ما بين الانواع ديالها اللي غادي نشوفوهم. اذا نبداو بلا ديستينكسيون اونتر سيغتان ميتو، يعني غادي ناخذوا لي ميتو اللي كنستعملوهم بزاف بحال لو فير لو كويفر الالومنيوم. الوغ اول حاجه كنميزو بلا كولور. اذا بالنسبه لو فير هو غري يعني رمادي، بالنسبه لو كويفر روج بريك. الوغ فاش كنقول روج بريك يعني احمر اجوري اللي غادي اللون ديال اجوري، يعني بحال لورانج. بالنسبه للالومنيوم غري، يعني الا لقيتي الالومنيوم بشي لون اخر راه اما مصبوغ ولا مغلف بشي ماده اخرى. يعني انطلاقا من لا كولور ممكن انني نميز لو كويفر على لي زوطخ ميتو. ندوزو الخاصيه الثانيه بالنسبه اسكو هاد لو ميتال ساتير او نو بارانيمون، يعني الا حطيت حداه واحد المغناطيس واش غادي يجذبو ولا لا. اذا بالنسبه لو فير ساتير بارانيمون، يعني كينجذب نحو المغناطيس. بالنسبه لو كويفر نو، بالنسبه للالومنيوم نو. اذا هاد البروبريتي هادي كتميز لي لو فير على لو كويفر اي الالومنيوم. اذا هنايا في الاول الى ميزنا لو كويفر ها حنا حيدناه بقى لنا لو فير الالومنيوم. اذا قلنا لو فير عاوتاني كندوزو لهاد الخاصيه الثانيه، راه الا حطينا حداه واحد ليمو راه غادي يجبدو الالومنيوم لا. اذا بالنسبه للالومنيوم الا مشينا لا ماس فوليوميك، راه فاش كنقول لا ماس فوليوميك يعني الا خدينا ميم فوليوم وعبرنا لا ماس يعني عبرنا الكتله، كنلقاو بان لو فير عنده واحد الكتله يعني كبيره على الالومنيوم. بالنسبه لو كويفر عنده واحد الكتله كبيره على لو فير، يعني شكون اللي خفيف فيهم هو الالومنيوم. يعني كل ما كانت لا ماس فوليميك صغيره كل ما كان هاد لو ميتال بلو ليجي يعني خفيف. اذا الالومنيوم هو اللي خفيف فيهم.
اذا هاد لي تيست هادو كيبينوا لنا يعني كيمكنونا اننا نميزوا ما بين هاد لي ميثود. ندوزو لا ديستانكسيون اونتر لي ماتيير بلاستيك، يعني كيفاش نميزو ما بين الانواع ديال البلاستيك. اذا اول حاجه بعدا خصنا نتعرفوا على هاد لي تيب دو بلاستيك، لان البلاستيك فيه بليزيور تيب، فيه بزاف ديال الانواع غادي نشوفوا حنا البعض منهم. مثلا فيه واحد النوع كنسميوه البولي ايثيلين، كنرمزوا ليه بي او. اذا اما كنلقاو يعني باش نعرف انا النوع ديال البلاستيك، مثلا لا خديت واحد اون بوتي، واحد القاروره، وبغيت نعرف اين نوع ديال البلاستيك مناش مصنوعه، راه كيكون مكتوب فيها لتحت اين نوع، ما كيكونش مكتوب الاسم ديالو، ولكن كيكون مكتوب واحد الكود، واحد الرقم. مثلا الا كان مكتوب جوج، كتلقى هنايا واحد المثلث فيه واحد الاسهم، كتعني بان هاد الماده غوسيكلابل، يعني قابله لاعاده التصنيع. الوغ فهذا الرقم اللي كيكون مكتوب فيها كيدل على النوع ديال البلاستيك. مثلا الا كان البولي ايثيلين راه كتكون مكتوبه 2 ولا 4، لان هذا البولي ايثيلين فيه جوج الانواع، دو باز دونسيتي و دو هوت دونسيتي. يعني نتوما اللي تعقلوا عليه البولي ايثيلين راه كنرمزوا ليه ب بي او. فين كنلقاو هذا البولي ايثيلين؟ يعني كيدخل في التصنيع ديال لي ساك اون بلاستيك، كنلقاوه في داك السيكان ديال ميكا، في لي بوتي دو برودوي ميناجي، يعني في داك القارورات مثلا ديال جافيل، ديال سانيكروا. اذا هادو كيكونوا مصنوعين من هذا النوع البولي ايثيلين اللي كنرمزوا ليه، نتوما عقلوا غير على الاسم، على الرمز بي او، يعني على هاد لابريفياسيون. بالنسبه للنوع الثاني هو البوليستيرين. الو هاد البوليستيرين اللي كنرمزوا ليه بي اس، الاجسام اللي كيكونوا مصنوعه من هاد النوع كتكون فيهم هاد لو شيفر 6، كوم لي بو دو ياغورت يعني ديال دانون ولا ديال رايبي، كوم لي فيغ بلاستيك جوتابل، يعني داك الكيسان ديال البلاستيك اللي كنستعملوهم مره واحده. اذا هادو كاملين كينتميو يعني كيكونوا مصنوعين من هاد النوع ديال البلاستيك اللي سميتو البوليستيرين. راه بالنسبه للنوع الثالث سي لو بوليكلورير دو فينيل اللي كنرمزوا ليه بي في سي. اذا الاجسام اللي مصنوعين من هذا النوع من البلاستيك، كوم لي تويو اون بلاستيك، يعني داك التيو ديال البلاستيك كيكون مصنوع من هذا النوع، كنلقاو فيه هذا لو شيفر 3. اذا دابا غادي نشوفوا كيلكو بروبريتي ديال هاد لي تيب دو بلاستيك باش نعرفوا كيفاش نميزوا ما بيناتهم. كنبداو بالبروبريتي الاولى، اسكو هاد لو تيب دو بلاستيك فلوت سور لو دوس و نو، يعني هل يطفو فوق الماء العذب ولا لا. يعني في التجربه شنو كندير؟ كناخذ 3 مورسو دو بلاستيك كل وحده من نوع، وكناخذ لو دوس وكندير هاد لي مورسو دو بلاستيك في هاد لو دوس. الوغ سي هاد لو تيب دو بلاستيك فلوت سور لو دوس كنعرف بانه راه من نوع بي او. الوغ الانواع الاخرى لو فلوت با سور لو دوس، يعني هي كتغرق في هذا الماء العذب، يعني كتمشي لتحت، ما كتطلعش من فوق الماء. اذا هنايا حنا ميزنا بي او على بي اس و بي في سي. اذا كندوزو للتجربه الاولى، ان كناخذوا هذه المره لو صالي، يعني واحد الماء اللي مالح. اذا كنلاحظ بان هاد بي اس الفلوت سور لو صالي، بالنسبه للبي في سي نو. اذا ومن هنا كنفرق ما بين بي اس و بي في سي. كندوزو لواحد الخاصيه اخرى، واش هاد لو تيب دو بلاستيك سولوبل دون لاسيتون. الوغ لاسيتون هي واحد الماده كيميائيه. اذا كنشوفوا واش هاد لو تيب دو بلاستيك واش غادي يذوب في هاد الاسيتون ولا لا. اذا بالنسبه للبي او نو، بالنسبه للبي اس وي، يعني كيذوب في الاسيتون. بالنسبه للبي في سي نو، يعني ها هو واحد الرائز اخر باش نعرف واش بي اس، نفرق ما بين بي اس و بي في سي. بالنسبه لهاد لو تيب دو بلاستيك غادي نشوف هاد لو بلاستيك اسكيل شونج لا كولور دو لا فلام، يعني فاش كنحرق هاد لو بلاستيك واش لا كولور دو لا فلام غادي تبدل ولا لا. الوغ بالنسبه لهاد النوع بي او راه ما كتبدلش لا كولور د لا فلام، بالنسبه للبي اس حتى هو ما كتبدلش لا كولور د لا فلام، مي بالنسبه للبي في سي كتبدل هاد لا كولور د لا فلام وكتولي بالضبط باللون الاخضر، يعني لا كولور بلا كولور فيرت.
اذا هادو بعض الروائز كنقولوا لي تيست يعني اللي كنديروهم باش نفرقوا ما بين هاد الانواع بثلاثه ديال البلاستيك. نزول واحد ليكزارسيس دابليكاسيون كومبليتي لي كاز فيد اون ايدونتيفيون لو ماتيريو كوريسبوندون يعني غادي نعمروا هاد لي كاز هادو. لو هنايا عندي لي تيب دو بلاستيك فلوت سور لو دوس وي يعني سي هاد لو تيب دو بلاستيك فلوت سور لو دوس شكون غيكون هاد لو تيب؟ اذا شفنا بان بي او هو سي لو تيب دو بلاستيك كي فلوت سور لو دوس. اذا هنايا غادي ندير سي بي او. الا كان نو يعني نو فلوت با سور لو دوس شنو غادي يكون؟ اذا شفنا جوج الانواع هما بي اس و بي في سي. اذا هنايا سي وي اذا يفلوت سور لو سالي. اذا هنا غنديروا واحد لو تيست اخر سي لو تيب دو بلاستيك فلوت سور لو سالي شكون غيكون؟ الوغ سي بي اس. اذا بي اس هو اللي شفناه يفلوت سور لو سالي. اذا شنو غادي يبقى لنا هنا نو؟ الوغ نو il donne une couleur verte à la flamme. اذا شنو غادي يكون هنايا هاد لو تيب دو بلاستيك سي بي في بي سي. اذا هذا غير تمرين بسيط كيفاش نفرقوا ما بين هاد لي تيب دو بلاستيك. اذا عقلوا نتوما على بي او راه فلوت سور لو دوس، بي اس فلوت سور لو سالي و سوليبل دون لاسيتون. اذا اما كنديروا هاد لو تيست هذا ولا هذا. بالنسبه باش نعرفوا بي في سي راه شونج لا كولور دو لا فلام وكتولي فيرت. اذا هادشي اللي كاين في هذا الدرس يعني واحد الدرس اللي هو بسيط بزاف. الا بغيتو تراجعوا هادشي راه غادي نخليه لكم في الانستغرام.